هم قمامة، هم قمامة، هم قمامة، هم قمامة، هم زبالة، هم زبالة، هم زبالة. داير تبارك الله فيه 2 مترو وراد راسو الكلب كينبح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير إن شاء الله وبصحة جيدة. اليوم جيت لكم بواحد الفيديو جديد، ضرني خاطري وجيت ندير لكم هذا الفيديو باش نهضروا شوية ونحاولوا نوقفوا هذه المهزلة اللي كتوقع في مواقع التواصل الاجتماعي. هادشي اللي بغيت نهضر عليه هو هاد المسخره وهاد المزبله تاع الناس اللي كيديروا هاد التحديات، اللي كيخرجوا بناتنا وخوتنا على الطريق ديال الله. واش ما كتحشموش؟ واش ما كتستحيوش؟ واش ما عندكمش الوجه؟ واش ما عندكمش الشخصيه؟ ما عندكم حتى حاجة تحشموا عليها؟ الله يهديكم، نعلوا الشيطان وابعدوا على هاد المواقع التواصل الاجتماعي. واش انت رخيص حتى لهاد الدرجه؟ الله خلقك احسن تصويره، ما شاء الله، اللهم بارك، وانت كترد راسك حيوان. راه الانسان فضل الله على الحيوان. راه الله عز وجل خلق الانسان في احسن تقويم واحسن صوره، وانت تجي ترد راسك حمار، تزيد ترد راسك كلب. والله الا شفت شي فيديوهات كتستحي تشوفهم. الواحد داير تبارك الله فيه 2 مترو ورد راسو الكلب كينبح. هذا عار، والله الا هذا عيب، هذا عار. كيضر هذا الشيء، كيضر في الخاطر، عيب وعار. نشوف انا بنتي ولا ولدي تفرج في هاد الفيديوهات. وراه كاين بزاف ديال الناس طالعين، هاد الشباب اللي طالعين كيشوفوا هاد الناس قدوه. راه عيب وعار باش تتفرج في هاد الفيديوهات. وكاين اللي مخرج مرتو كيسعى بها ومتبرجه وشي هضرات لا حول ولا قوة الا بالله. وكاين شي تحديات كنشوفوهم، الله يحفظ، كاين اللي كتكب عليها الماء، كاين اللي مهم بزاف ديال الحوايج. واش ما كتستحيوش ولا؟ شي ناس ما شاء الله عطاهم الله النور في الوجه، ما شاء الله، وخلقوهم احسن تصويره، وكاين اللي كيرجع راسو بقرا. كاين واحد السيد كيضل النهار كامل وهو انا سمكه، انا سمكه. مالك داير هكا؟ مالكم دايرين هكا صاحبي؟ مالكم دايرين هكا؟ راكم كنخرج عليكم نضربكم. الواحد فيه 2 مترو كيرجع راسو لا شخصية لا حتى شي حاجه. واش ما كتستحيوش؟ ما عندكمش القلب؟ ما عندكمش الضمير؟ نهار واش تلقى عندك شخصية ما شاء الله على برا. بغيت نقول لكم غير واحد الحاجه: واش ما عندكمش الرجال في الدار؟ واش ما عندكمش عائلات يتفرجوا فيكم؟ كيفاش دير راسك ملي غادي تمشي للعائلة وانت كدير هاد المهزلة وهاد التخربيق اللي راكم ديروا في راسكم؟ كاين البنات اللي كيعريو، وكاين البنات اللي كيطيحوا الهضره، وكاين. واش ما عندكمش عائلات ديالكم في الدار؟ واش ما كاينينش الوالدين ديالكم؟ واش ما كاينينش خوتكم اللي كيتفرجوا في هذا الشيء فصلوكم؟ راه عيب وعار، عيب وعار، عيب وعار. تخرجي من واحد الدار حاشا تقولي راه فيها الرجال، وانت كديري داك التحديات مع اليهود ما كيديروش هذاك التحديات. شتي النصارى اللي خرجين هاد التيك توك ما كيديروش هادشي اللي كنديرو حنايا المسلمين. حشومه والله الا عيب وعار. راه كنوسخوا التصويره ديال المسلمين والمسلمات. راه النصارى وسميتو عمرو ما شافوا المسلمات كيديروا هاد الحوايج. هادشي راه ماشي معقول. وصلنا لواحد الدرجة ما بقى لا حيا لا حشمه لا وجه اللي غادي يحشم قدام الناس، لا مع العائلة لا والو. كاين الناس تشوفهم على برا شخصية زينه، وهو يجي لمواقع التواصل الاجتماعي وكيدير شي حوايج كتشوفو صغيور. حيت علاش؟ هو براسو ما كيعطيش قيمة لراسو وكينزل الشخصية ديالو على قبل الفلوس. واش كتباعوا رخاص؟ علاش كتبيعوا راسكم رخاص؟ علاش؟ راه دابا الحولي ولا كيسوى احسن بيكم اصاحبي. الحولي راه داير 700 800 الف فرنك، نتوما راه كتسواو رخاص. حشومه وعيب وعار. راجعوا راسكم، و الا كتب لك شي رزق راه غيكتب لك حتى بالحلال. هذوك الحوايج اللي كديروا راه اصلا الفلوس اللي غادي تدخلوا من داك سميتو راه اصلا حرام. الله يهديكم والله يهدينا جميعا ان شاء الله. والحمد لله، الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به غيرنا. وهذا هنايا كمل الفيديو. نتمنى نكون جيت خفيف على قلبكم. عرفت باللي هذا الفيديو بزاف ما غاديش يعجب بزاف ديال الناس. وهنايا هنا كمل الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله، واستنانا الحلقة الجاية ان شاء الله، والسلام عليكم.